السلام عليكم. نبريزونتيلكم le site web ecobricks.com. Bon، هذا le site فيه كلش، واش تحوس كاين. Bon، تحوس تكري entreprise تاعك، bon، في ال e-commerce عندك اي حاجة، تحوس تشري تبيع l'immobilier، عندك طوموبيلات، الواحد les motos، les poclains، les rétrochargeurs، اي حاجة اي حاجة، القش، les téléphones، les PC، اي حاجة كاينة. تحوس ولا تحوس تبيع وتشري وحدك، هنايا دير تسجيل normal، تحب ديرو en français، en anglais ولا en arabe. تحط le site، plutôt l'adresse email، تكونفيرمي le mot de passe تاعك deux fois، دير اسمك، nom d'utilisateur، دخل التليفون تاعك وعلى ربي. Bon، تحب تاجوتي une annonce ولا اي حاجة، bon، تحوس ولا شغل تشارشي ولا تبيع ولا تحوس تكري، اي حاجة كاينة هنا في le site. Bon، bref، واش فيه كلش. Bon، اللي يحتاجو تاني، اللي عندهم les locations de voitures، يحوس يكري طوموبيل يحطها، اللي يحوس يكري دار يحطها، اللي عندو agence immobilière يساعدو le site هذا. اي حاجة، تحوس تحط moto، اي حاجة، buggy، quad، les remorques، les camions، les semi-remorques، اي حاجة، bon، les jet-skis، كاين كلش. عليك وعلى واش تحوس انت ولا واش تحوس تبيع، اي حاجة حطها هنايا تباع بربي ان شاء الله. هيا، bonne journée.